اقول لك ما اعتقد هذا، يمكن هذا. هو هاي باب بيضة، قال لنا اي هذا، اي هذا البيت، ماكو غيره. فتحنا الباب. السلام عليكم. من لك؟ شنو؟ بس شنو يعني في خراب؟ هاي احنا ما صعدنا فوق، شكو؟ حسن. صور. مالك عمر؟ ايش تسوي؟ ايش تسوي؟ شكو هاي؟ يعني ما تتحرك بسرعة. والله انا داسي ذاك ثقيل. قوتي هم ما يطلع صوت هيجي حقب الليله، شلون ما كان من باكر عندك. فهموني، انا ما راح ابقى هنا، راح اطلع اني، والله العظيم راح اطلع اني. شنو هاي؟ شنو هاي؟ والله كان صوت طفل، هذا كان صوت طفل. طلع قاعد يبكي.